هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنستعرض خطوات تغيير زناد مكنسة دايسون V11 بشكل تفصيلي لضمان نجاح العملية. يجب أن تعلم أن تغيير الزناد قد يكون ضروريا في حالة انكساره أو عدم استجابته. قبل البدء يفضل إجراء تشخيص مجاني ليتأكد المستخدم من ضرورة الاستبدال. يمكنك الاستفادة من خدماتنا التي تشمل تشخيصا مجانيا واستلام الجهاز من منزلك وتقدير التكلفة قبل إجراء أي إصلاحات. الأدوات المطلوبة: مفك براغي من نوع T15، مفك مسطح، زناد بديل مناسب لموديل V11. الخطوة 1: تحضير الجهاز. قم بفصل مكنسة دايسون عن مصدر الطاقة. تأكد من أن الجهاز غير موصول بالشاحن، ثم ضعها على سطح مستو لحمايتها. الخطوة 2: إزالة الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي T15 لفك البراغي الموجودة في الجزء الخلفي من المكنسة. احرص على وضع البراغي في مكان آمن لتفادي فقدانها. بعد إزالة البراغي ارفع الغطاء الخلفي بحذر. الخطوة 3: فك الزناد القديم. ستجد الزناد متصلا بجزء من الجهاز بواسطة براغيين صغيرين. قم بفك البراغيين باستخدام المفك المناسب ثم اسحب الزناد برفق. تأكد من عدم إتلاف أي أسلاك متصلة. الخطوة 4: تركيب الزناد الجديد. خذ الزناد البديل وركبه في نفس المكان الذي كان فيه الزناد القديم. تأكد من تثبيته بإحكام باستخدام البراغيين. لا تنسى إعادة توصيل أي أسلاك إن وجدت. الخطوة 5: إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد تثبيت الزناد الجديد قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي. تأكد من توصيل أي أجزاء تم فصلها أثناء عملية الفك. ثم قم بإعادة تثبيت البراغي بشكل محكم. الخطوة 6: اختبار الجهاز. بعد الانتهاء من جميع الخطوات قم بتوصيل المكنسة بمصدر الطاقة. اختبر الزناد الجديد وتأكد من عمله بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشكلة يفضل التواصل معنا للحصول على المساعدة. إذا كنت بحاجة إلى الخدمة يمكننا استلام الجهاز من منزلك وفحصه وتقديم تقدير التكلفة قبل البدء في أي إصلاحات. نسعى لتقديم أفضل تجربة ممكنة لعملائنا، فلا تتردد في التواصل معنا. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.